المهمة هالمرة مطلوب مراجعة دقيقة للستايل وي راي هيرفينج إصدار ميديو أورينتي 2018. ومثل العادة مطلوب تقييم عميق للفليفرز آش، البيرن والسموك، ومعكم أقل من 24 ساعة مثل العادة، بس قبل ما تنتهي السنة. بوينا سويرتي. مرحبا. السان لوي راي ذاك الملك البسيط المدعي المتوج بالأحمر والذهبي، إنما حج المجهول الأصول. هل هو من تربع على وادي السان لوي الشهير في الفوالتا باخو، أم هو جسر السان لوي للروائي ثورنتون وايلدر؟ ما بنعرف. اللي بنعرفه انه تربع على قلوب الافيشونادوس بطلته السمراء وزيوته الذكية المعطرة لسنوات طوال. حج قاسم، شو فيك تفيدنا عن هالإصدار الشرق أوسطي للسان لوي الهيرفينج؟ مع ملاحظة حج انه كلمة هيرفينج هي كلمة من خارج القاموس، موجودة فقط بالأوربن ديكشنري، اعتمدت للدلالة حصرا لمجموعة ذواقة سيجار أفيشنادوس عم يتشاركوا جلسة أو حلقة تدخين سيجار راخينا بالدارج. حج منيحة هيدي، عجبتني رخينا بالدارج، حلوة. بالفعل علامات استفهام كثيرة، إنما الثابت الأكيدي أنه للسان لوي مكانة مميزة عند الكثير، وهو المعروف بالأروما المشبعة الغنية الأرزية. وللسان لوي ظهور مناطقي خجول نادر إنما مرغوب، قد يكون أهمها المركز ريجونال 2016 كوبا جينياليس، أو تيسوروس الإسباني البيتي إدموندو كمان 2016، أو المفضل عنده لإلي واللي هو الإنكا البيرواني البيتي روبستو 2014. الإنكا قصدك تبع البيرو؟ بيرو، ما أنا سألت بيرواني على أساس هيك. وحسرتاه. خليني أقاطعك هون شوي ووقف مناحة إلي إذا تريد، لنحكي إنه في معلومة أخيرة إنه السان لوي هيرفينج هو الإصدار الثاني للشرق الأوسط، واللي هو عادة يخصص لجزيرة قبرص، المركز الرئيسي الإقليمي لشركة فينيسيا، الموزع الرئيس للهابانوس، من بعد الدبل كورونا من البوليفار 2007. نمط الهيرفينج هو ديوك 54 انجيج ب 140 ملم بالطول. القميص عروقه ظاهرة، حمض اللون كولورادو، قليل الزيت، رائحة القميص مشكولة وغير واضحة المعالم، سحب بارد مفتوح، طعم عشبي ممزوج بطعم بهاري ضعيف. بس بلاطا عن حديثك قاسم، السحب فاتح ونكزي، أنا مني مرتاح للفتح المرتاح، عم بلعب على الكلام. والطعم لهلا باهت مع كونتور مالح شفاف، واللون عندي كلارو. حج أنا عم ندخن نفس السيجارة يا حاج؟ ليك يا خيي كلارو. ملاحظة، سيجار إلي من علبة وسيجاري أنا من علبة تانية. اللي عم بيقولوا إلي إنه هالتفاوت بالانطباع الأول قد يكون سببه هو اختلاف العلب، وهيدي ميزة بالسيجار الكوبي إلنا عودة إلي ضروري صح. لأنه لازم نوقف عندها بعدين. هيدي 100% لابد قاسم من عودة لهالنقطة. فهنا مربد الخيل للسيجار الكوبي، أسرارا وخفايا. هون الجرح، وهون حيث يوضع الأصبع على الجرح. بالوقت الحاضر نرجع للسان لوي راي هيرفينج. معلش. أوكي.
حبات من السويتنس لا ترقى إلى مستوى سابق، حبات من لا شيء، في شبه ضياع لأي انطباع أولي. هبة ملونة بالسويتنس وهبة فاضية، هجوم مبكر حج. اللي عندي لا، عاطي فليفلة حلوة بيبري على خضرة. لما بتكدش الفليفلة هالطعم المائي مع طعم بهاري بعيد، مش عاطل، لذيذ بس ضعيف، لا يروي عطشان. بالثلث الأول طعم عشبي مجبول بعضويات مع طعم متأخر سكري، الرماد متماسك نوعا ما، لونه هو لون القاش الكوب المعتاد، دخانه غض. ملوحة على الشفاف، أروما غير واضحة، حريق سريع إنما متوازن، توقع لتانلينج حج، يعني سحب جانبي للحريق. سحب جانبي للحريق، كان لحسن الحظ مش بمحله، وظهور لطعم آموني نسبة لأمونيا كنا متوقعينه أنا وياك، ونيكوتين تحت معدلات السان لوي الاعتيادية بكتير. مخيب للأمال مستوى النيكوتين، كنت متشوق جدا لأستمتع بسيجار فول بادي فول سترينكس، واللي زاد خيبة أملي فيه هو النقص الكبير بالنكهات وطغيان طعم جلدي مر. خيبة أمل مستمرة، كونتور ملوحة لا يعوض ولا يغني. شو رأيك إلي؟ بعد في شي بارقة أمل يطلع منه هذا؟ والله حج فيه إن شاء الله. طعم أرضي متعادل مع الطعم الجلدي، فراغ مع مرورة، إن شاء الله ما تقلب مرارة، حريق مستعجل ما عرفنا ليش، لماذا الحريق؟ أقولك حج نسيولهم شي ورقة تبغ معقولة؟ بينسوا؟ بيعملوها. على كل حال ما قلنا بقى إلا هلأ الريترو هيل هي وسيلة أخيرة لنستنبط المستور إذا وجد. إذا وجد. هذا رأيي. شو رأيك؟ رأيي من رأيك. للتوضيح، الريترو هيل هو السحب الرجعي من الفم للمنخار عبر شعيرات الأنف السوبر حساسة. راداراتك مثل العادة حج لم تخطئ، انذار مبكر لمستويات نيكوتين جاي على الطريق. رح شوي جاي ما يكونوا جاي من بعيد، عيطلوا قرب شي شوف لي اياه. عم تتمسخر. شو جاي عن بعيد؟ لي راداراتي لم تخطئ معك، إنما بداية الثالث فاضي. شخصيا لم أوفق باختياري للعلبة، هاي ضريبة لابد منها بعالم السيجار. تماما. ملاحظة، منعيد ومنقول انه تقييمنا قائم على معدلات 3 سيجار، وهيدا الستيك الثالث من علبة سيجار الحج. مع الأسف الشديد نفس النتيجة. صحيح الثلث الأخير إجا فاضي تماما. ما بدي زيد عليك قاسم، إنما يبدو أنه سيجاري تذكر أخيرا أنه هو سان لوي الملك. ظهور واضح وصريح لكمية نيكوتين. شو كان ناسي أنه هو يمكن كان ناسي. بفهمك حج، بس بالفعل انتفض الهيرفينج بالآخر وشمر عن جنوده شخصية السالوي المعهودة من فول سترينكس وطعم أرضي مع عمق واضح لبهار أسود عم تتجلى بالسنتيمترات الأخيرة يا حج. يمكن حس قديشك معصب مزوي أو حس على دمه. مزوي. إلي إيدي بزنارك هلا، خلينا نروح بقى للعلامات. بكير بس بأمرك. يلا. وأخيرا فيردكت 76.5 هو معدل جيد،
مش تشفي ولكن للدلالة على سوء حظ الهيرفينج وحظي مع الهيرفينج. لا يعول كثيرا على علاماتي، قد تكون علامات قليلة عادة أقل من علاماتي هي أقرب للهيرفينج واللي بيستاهلوا. عم تتهمني بالبخل الحاج؟ عادة. على كل بالفعل اللي عم بتقوله، انما الهيرفينج بيستاهل معدل برأيي قريب من 80 اليوم. بكره غير كلام. ليش؟ لانه الثلث الثالث افصح عن امل ووعد بزياره هالسيجار بعد سنه او اقل، ومتابعته ولو مره كل 6 أشهر لعل وعسى. أنا ولو مكسور جناح اليوم، إنما عندي استعداد غامر بعلبة تانية، بس بدي أتمهل باختيارها وبدي أفحصها منيح قبل شرائها. إلنا لقاء أو لقاءات بسلسلة رح تشمل كيف بنختار العلبة الجيدة، كيف منعاينها، كيف منتأملها من بين مجموع العلب. نصيحة بمحلها قاسم، وقلنا عودة لهالنقطة بالذات بالتفصيل الممل. وهلأ خلص مشوارنا مع سالوي راي هيرفينج، إصدار الشرق الأوسط 2018، وإلى لقاء قريب. تابعونا.